بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية تحت أشراف أكاديمية الجوهرية. بفضله تعالى الآن وصلنا إلى الحوارات حول الألوان. نحن ندرس اليوم حوار حول الألوان. إني فكرت أولا لأراكم مثلا الألوان قبل دروس الحوارات. الأول نحن سوف نرى في هذا الدرس قبل الحوارات إلى الألوان كي نفهمها، ثم بعد ذلك يسهل علينا فهم الألوان. مثلا هناك الأبيض، هذا أبيض يقال له أبيض، وأيضا أحمر، هذا أحمر، وهذا أخضر يعني سبز، وهذا يقال له أرجواني، وهذا أزرق نيلا، أسود، وأيضا هذا أصفر، وهذا برتقالي يقال نارنجي، وهذا بنفسجي يقال لهذا اللون بنفسجي، وهذا يقال له بني براون رنگ، وهذا ذهبي جولدن رنگ، وهذا اللون يقال له في العربية وردي، وهذا أحمر داكن، وهذا أزرق سماوي، وهذا أسمر يعني گندمی کلر، وهذا رمادي مٹیالا، وهذا فضي چاندی کلر، وهذا قرمزي قرمزي، وهذا أيضا كحلي، وهذا نيلي، وهذا لون غامق يعني گہرا رنگ، غامق يقال گہرا رنگ، وهذا لون فاتح ہلکا رنگ، وهذا ملون ألوان يعني ملون بألوان مختلفة، وهذا أزرق فاتح يعني هلكا. وهذه الألوان التي مثلا عرضت أمامكم. الآن نحن نتوجه إلى الحوار حول الألوان. الألوان حوار. مرحبا بالصديق العزيز، مرحبا بالصديق العزيز، حياك الله يا زميلي، أين أنت؟ حفظك الله يا زميلي، أين أنت؟ أين أنت في هذه الأيام؟ أنا حاضر في كل وقت لو طلبتني. مثلا أنا حاضر أمامك، لو طلبتني إن شاء الله سوف تجدني أمامك إن شاء الله في كل وقت، ولكن المهم أنت مثلا تطلبني. لو طلبتني إن شاء الله سوف أكون حاضرا لخدمتك. طيب، معنى جيد. نعم. دعنا نتمتع قليلا في الحديقة. دعنا نتمتع نستريح قليلا في الحديقة. تھوڑا سا فائدہ اٹھائیں، مزے کریں، تھوڑا سا جیسے کہتے ہیں نا فریش ہو جائیں. نعم الرأي ما قلت هناك. مثلا أي الطالب والأستاذ يا صديقك يقول أمامك قولا، ثم بعد ذلك وأنت تقول نعم الرأي ما قلت. بہترین رائے ہے. نعم الرأي رأيك، نعم الرأي ما قلت، أي نعم الرأي هذا. بالله عليك، بالله عليك، هذا للحلف، بالله عليك. تجھے آپ کو خدا کی قسم ہو. أتدري ما لون هذه الزهرة؟ هل تعرف ما لون هذه الزهرة؟ ما لون هذه الزهرة؟ اس پھول کا کلر کیا ہے؟ بالتأكيد لونها بنفسجي گل بنفشہ. أحسنت. وما لون تلك المنفردة؟ وہ جو منفرد یعنی الگ سی ہے، اکیلی ہے، اس کا کلر کیا ہے؟ تلك لونها وردی گلابی یعنی وردی یعنی مٹیالہ گلابی، اور والتي اسفل منها حمراء، وہ جو اس کے نیچے ہے اس کا رنگ جو ہے وہ لال ہے.
ما شاء الله ألوان زاهية وجميلة. ما شاء الله ألوان زاهية وجميلة. زاهية هذا من باب زها يزهو زهوا، بمعنى تعاظم، يعني زهى اللون يقال لها لون صفا، يعني أشرف، يعني أضاء، يعني يقال لها يعني زهى السراج إذا أضاء. وأيضا أزهى الزرع مثلا إذا زكى ونما يقال له أزهى الزرع. وأيضا إذا يقال زهى النباتات إذا طال وظهرت ثمر، يعني ثمرته، يقال لها مثلا زهى النباتات. وأيضا يقال زهى الفتى معناه شب. مثلا يقال ألوان زاهية يعني ألوان صافية، يعني مشرفة ومشرقة وجميلة، يعني خوبصورت اور چمکدار. انظر إلى تلك الزهرة التي لونها أزرق فاتح. دیکھو اس کو، یعنی جو ہے وہ نیلی ہے اور ہلکا سا ہے، یعنی چمکدار. فاتح یقال یعنی چمکدار، چمکیلا. نعم والتي تلیہا لونها احمر قاتم. جی ہاں، وہ جو اس کے ساتھ نیچے ہیں اس کا کلر لونها احمر وقاتم، یعنی احمر وقاتم. احمر وقاتم معنی يقال قتم، مثلا يقال لون إذا كانت فيه غبرة وحمرة يقال لها قتم أي قاتم. مثلا إذا كان اللون يميل إلى الغبرة والحمرة يقال له قاتم. وأيضا قاتم السود يعني قاتم أسود إذا كان شديد السود، شديد السواد يقال له قاتم أسود. یعنی لونها احمر وقاتم، یعنی اس کا کلر جو ہے وہ سرخ اور یعنی قاتم یعنی تھوڑا سا مائل ہے، یا احمر قاتم. الوان مختلفة وروائح متنوعة. الالوان مختلفة وروائح يعني الرائحة متنوعة. متنوعة معنى مختلفة. الحمد لله الذي من علينا بجمال خلقه. الله تبارك وتعالى من علينا بجمال خلقه. مثلا الله تبارك وتعالى أعطى الجمال جميع خلقه، وبهذه الجمال وبهذا الجمال قد من الله تبارك وتعالى علينا. نحن نرى ألوانا مختلفة ونشم روائح متنوعة، وهكذا نستفيد من خلق الله تبارك وتعالى. وهذا الحوار الأول الذي درستم حول الألوان. أنا ألتمس من حضرتكم أن تستعملوا هذا الحوار فيما بينكم كثيرا كي تستطيعون أن تطبقوا هذه الألوان في كلامكم وفي تكلمكم باللغة العربية الفصحى. هكذا إن شاء الله سوف تتعلمون يوما فيوما إن شاء الله تبارك وتعالى. السلام عليكم.